الا حسيتي بالعياء بالفشل، الراس ديالك تيضرك، الحنجره ديالك تتالم بحال مجروحه، الصدر ديالك بحال كيصفر وعامر، والنيف ديالك تيسيح وفيك السخانه فيك الرعده، عليك بهذا الانتيبيوتيك هذا، بهذا المضاد الحيوي الطبيعي جدا البنات. غادي يغنيك على السيرويات اللي كتضاعف لنا المناعه، والادويه يعني الغير صحيه. هذا طبيعي البنات وغادي تصاوبيه بيدك، زائد عشبه اللي كانت سبب في الشفاء ديال بزاف ديال الناس من هذاك الصفير ديال الصدر ومن ديك الضيقه اللي تنقولوا حنا الضيقه او الربو. راها ما كتخليش البنات هذا المشكل نهائيا، وكانت السبب ان الناس بزاف حيدوا حتى الرابوز. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خواتاتي والغاليات ديالي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وموضوع جديد، موضوع مهم جدا جدا جدا. بزاف ديال الناس في هذا الوقت هذه بالضبط كيعانيو من شي حاجه سميتها النزله ديال البرد اولا الزكام، المناخر اولا النيف تيكون مخنوق، الحلق كيتالم، الصدر تيضر، بزاف ديال الحاجات، الحمى، بزاف ديال الوليدات اللي ما بقاوش كيمشيو كاع للمدرسه بسبب ديال هادشي. اي واحد كتشوفي فيه هاد الاعراض كتقولي واقيلا في هذا المرض الجديد اوميكرون او لا فيه كورونا. بزاف يعني اللي ولاو كيستبعدوا كاع الوليدات، يعني ما يجيوش للمدرسه، يعني الناس اللي خدامين في المدارس كيقول لك الا فيه سخانه ما يجيش، الا هذه ما يجيش، كذا كذا كذا. وبزاف ديال الوالدين تيبقاو تيعانيو، يعني تنهضروا هنا على الكبار والصغار، غير وكان حنا تنبقاو نهضروا دائما بهذيك الغريزه ديال الامومه. بزاف كيبقاو يعانيو كيفاش ننزل ليه الحراره، كيفاش ندير ليه سيرو طبيعي، شريت ليه السيرو ما قداش فيه. وبالصح فعلا ان الادويه في هذا الزكام ديال هذا الوقت وهذه النزله ديال هذا الوقت ما كتقضيش لينا في هذيك الحمى وفي هذوك الاعراض. دونك شنو هو الحل؟ الحل هو اننا نصاوبوا سيرو طبيعي بوحدنا في الدار. حقيقه هذا السيرو هذا رائج، غادي نوريكم واحد العشبه اللي مزيانه حتى الناس اللي عندهم الحساسيه او اللي عندهم الاختناق او الربو، التنفس كيضيق وكيتخنق. فهمتوا كيفاش؟ هاد الناس اللي تيستعملوا حتى الرابوس غادي تسمعوا معايا، وغادي نوريكم واحد العشبه اللي الصراحه واعره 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 بزاف. البنات درت بحال هكا كيبان ليا النونوس ديال ياسين ورايا، انا كاع ما شفتوش. ها انتم البنات، ياسين حاط ليا النونوس فوق الوساده. المهم البنات غادي نكملوا الموضوع ديالنا، غادي ندوزو دابا باش غادي نوريكم يعني المكونات. وقبل لا نوريكم البنات المكونات، البنات كيفاش غادي نعرفوا واش فينا اوميكرون او لا فينا غير نزله البرد العاديه، هو اننا كنبقاو كنحسوا بالصوت ديالنا تبدل ماشي ديك البحه ديال انني ضاربني البرد وباتت فيا السخانه كيصبح صوتي مبدل، لا، هذا كتحسي بالصوت ديالك تبدل 100%. وهذه هي اول حاجه كيعرفوا بها بان راه ماشي فيك نزله برد عاديه، راه فيك هذا الفيروس هذا. الله ينجينا وينجيكم ويعافينا ويعافيكم، امين يا رب، ويحفظكم ويحفظ وليداتكم يا رب، ويحفظ يعني الامه الاسلاميه كامله، ويرفع علينا الوباء ويشوف فينا بعين الرحمه، امين يا رب العالمين. بالنسبه للاخوات، لهذا السيرو الطبيعي فيه مكونات طبيعيه جدا، وكنشكر الاخوات اللي صاوبوا معايا السيرو اللي نزلت لكم المره الفايته، قالوا لي جاب معنا نتائج رائعه مع وليداتنا. انا تنشكركم بدوري الثقه ديالكم في القناه. كنتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو لان بزاف ديال الناس محتاجين به. ديروا الاجر تانتوما انكم تبارطاجيو، الاجر لا اللي نشر ولا اللي خدام ولا اللي بارطاجا ولا كل شيء. وما تنساوش البنات اللايكات اللايكات اللايكات، لان فاش ما كتكونش اللايك ما كيكونش تحفيز ليا انني نخدم او انني نجيب اي موضوع. غادي نوريكم هذا السيرو اللي معتمد عندنا وزوين بزاف وعنده نتائج رائعه، زائد الاشبال اللي غادي تكتشفوها معايا كما قلت لكم مزيانه حتى لاصحاب الحساسيه او اصحاب الربو اللي كيديروا الرابوس. اول حاجه غادي نحتاجو اخواتاتي هي الخرقوم او الكركم عرق. هذا البنات خاصو يكون مشري عواد ويتطحن، ما نشريوش مطحون. انا دائما تنقولها لكم. غادي ناخذ واحد المعلقه كبيره من الكركم اولا الخرقوم، غادي نزيدو عليها عسل طبيعي، هذا عسل حر البنات، راه قلت لكم اللي ما عندهاش العسل الحر تواصل معايا. ها انتم البنات شوف، كنديرو هنا جوج معالق تقريبا ديال العسل، لا خاصني غنزيد غيبقى حدايا، وغادي نخلطوه مزيان. هذا السيرو راه غادي يبغيوه لك وليداتك وغادي يبغيوه الصغار والكبار. باش غادي نسهلوا ان هذا الخليط هذا ينسجم معنا ويبغي يعني يتحل، غادي نجيبوا البنات الحامض. هاد الوصفه راه زوينه وراه بزاف ديال الناس كيعرفوها بزاف بزاف بزاف، وراه عندها نتائج رائعه، خصوصا الا ضفتوا ليها هاد العشبه اللي غادي نتشارك معكم. غادي نديروا البنات جهد واحد 3 المعالق ديال عصير الليمون. بعد ما تغسلوها قصروها ونحطو حدايا ونبقى كنقيس.
واش يعني ولا هذا الشيء يعني مندمج والخليط هكايا شاد بعضياته ولا لا. مازال غنزيدو الحامض البنات. الحامض دابا موجود البنات، موجود وباثمنه مزيانه ومناسبه. حنا كنا كنديرو حتى هذا القلب ديالو البنات، القلب هذا اللبا كنديروه في السيرو صافي بحال هكذا البنات. غادي نخليوه جانبا. شنو غادي نديرو؟ غادي نجيبوا البنات الزنجبيل غادي نديرو واحد المقدار ديال 3 المعالق. غادي نشدو نقطعو نقيه ونغسلو ونحكو في الحكاكه عاد باش غادي نضيفو لهاد المكونات هادو. انا رجعت معكم البنات بعد ما حكيت هذاك الزنجبيل وهذاك النص ديال الحامض اللي بقى لينا قطعته. شوفوا الزنجبيل البنات ها هو حكيته في الحكاكه ونقيته كما قلت لكم مغسول مصايب عاد باش حكوه. غادي ناخذوا البنات هاد المكونين هادو وغادي نضيفوهم هنا. الا خصك العسل ضيفي العسل، انت تذوقي على حسابك. هانتوما البنات غادي نشدو هادشي غنحركوه هكا ونعجنوه في بعضياتو تيندمج. راكم عارفين بلي حتى الزنجبيل كيطلق الماء، هذاكشي علاش قلنا ديروه طري هكذا. غنحصلوا على واحد الخليط هكذا. من بعد شنو نديرو؟ غنجيبوا الماء مغلي جدا هكذا وغادي نخليوه واحد الفتره. غادي نغطيو عليه ونخليوه واحد الفتره يعني تيولي لينا دافي عاد باش غادي نكبوه في الكاس. بالنسبه للاشبه اللي كنهضر لكم عليها ها هي البنات اللي هي عشبه تقنديشت مزيانه. الناس اللي تيقولوا لي عندي الحساسيه، مزيانه الناس اللي كيتخنقوا، مزيانه الناس اللي كيديروا الرابوس، الناس اللي كتسمع الصدر ديالو كيصفر، هما اللي غادي يديروا هذه. بالنسبه للناس اللي عندهم نزله البرد العاديه غادي يديروا هذه. الناس اللي مخنوقين من الصدر غادي تزيدوا تقنديشت، راها معروفه حتى في الجزائر بهذا الاسم هذا. يعني الاخوات اللي يعني كاينين في الجزائر ما غاديش تلقاو مشكل انكم تلقاوها، راه هي هذه راه سميتها تقنديشت. راه كنت خدمت معكم بها في الفيديو ديال البرود الجنسي، راها مزيانه بزاف وموجوده عند اي شاب مشيتي عندو راه غادي تلقايها. راه تكتبي في جوجل تقنديشت راه غادي تطلع لك. هي هذه البنات كتكون هكا العويدات ديالها بحال هكا والفوق عندها بحال واحد الزهره بحال دابا هنا. اش غنديرو؟ غنهزو غير وحده تكون يعني ما فيها لا طراب لا والو، منقينها من قبل ونشفينا وغادي نخليوها هنايا فيه. او الاستعمال الثاني للناس اللي كتخنق بزاف كتشدوها كتنقيوها وكتطحنوها وترجعوها بودره وكتزيدوا معلقه منها هنا كما درنا الخرقوم او الكركم. صافي مفهومه البنات؟ هنا شنو غادي نديرو ملي غادي يدفى لينا الخليط ديالنا؟ كنشدوها البنات وتنصفيوه في الكاس هنا. وكان هذا الشيء هذا ما تنطحنوه ما والو، غير غطيو عليه. ضروري اننا نغطيو الوصفه عاد نخليوها تبرد، ماشي نخليوها تبرد غير تدفى ونصفيو هذا الشيء هذا هنا كما قلت لكم. ولا بغيتو مفعول يعني اسرع لهادي هو انكم تطحنوها وتضيفوا معلقه ديالها هنايا، معلقه بحال هذه تكون ما امراش. غادي نديروا البنات هذا الشيء في كاس وكنشربوا كاس قبل ما نعسو. يعني راه حنا في فراشنا باش ما يضربناش البرد على هذه ضروري اننا نشربوها وحنا في الفراش ديالنا. فاش كنخويو الكاس البنات الا جاتنا مسوسه اولا لوغو ديالها غلبنا كنخليو حدانا العسل وكنبداو كنضيفوا منه هنايا في الكاس. يعني كنزيدوا على حساب الحلاوه اللي بغيناها حنا. هاد الوصفه البنات راه ما غاديش تخلي فيكم ديك الرعده، ما غاديش تخلي فيكم هذاك الراس بحال كيتحل وكيتسد، ما غاديش تخلي فيك هذاك الصدر مزمي، ما غاديش تخلي فيك هذوك النيوف كيسيحوا. راه بالزربه غادي تشافى ان شاء الله باذن الله. والسبب ان شاء الله هو هذه الوصفه. يعني الله هو اللي كيشافي. الوصفات كما كنقول لكم دائما راهم اسباب. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، والله يشافيكم ويعافيكم ويخلي لكم ان شاء الله الصحه لانها هي كل شيء، ويخلي لكم الوالدين لانهما الربح وراس المال. تنتمنى لكم ان شاء الله يوم سعيد والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله.